النهارده هنشرح الانتي هيل، امتى تجيب الانتي هيل، امتى تجيب الايتم ده، وامتى تجيب الايتم ده، وكل ايتم بيشتغل في وقت معين، وكل ايتم بيشتغل قصاد شامبيونات وشامبيونات لا. خلينا اشرحهم بالتفصيل لان ده مش مجرد ايتم بتجيبه خلاص وقفت الانتي هيل. مبدئيا كده اي ايتم انتي هيل من دول او الاجنايت بينقص 40% من الهيل اللي الانمي تيم بيعمله. لو جبت اتنين ايتم نفس النظام هما 40% اللي هتشيلهم. في تلات اشخاص جايبين انتي هيل وبيضربوا في نفس الشامبيون برضه مش هتقلل غير نسبة 40%. دلوقتي هنشرح مثلا لو قصادك حد بيعتمد على الابيليتيز، يعني بيضرب سكيلات بيعمل بيها هيل. دلوقتي انا جايب الفامبل بيست اللي هو ده، المفروض ده انتي هيل بس ده بيشتغل في وقت معين. اللي بيضربوك اوتو اتاك، يعني اي حد بيضربك اوتو اتاك يبدا يشتغل. لكن في العادي ملوش لازمه قصاد حد زي فلازيمير، حد زي سايلس، حد زي اتروكس بالابيليتيز بتاعته. اي حد بيعمل هيل بالابيليتيز ما بيشتغلش انتي هيل. يعني هو دلوقتي مثلا لو ضرب فيا اضرب فيا كده، هي النسبه عاليه ولا كأن انا جايب انتي هيل. حد بقى زي فلاديمير بقى بيلعب ضدي، انا مش هشتري برامبل فيست، انا هضطر ان انا اشتري الايتم الانتي هيل تاني اللي هو فيه الدامج اللي هو ده. ده معمول للشامبيونات الفايتر، اما ده معمول لو انت بتلعب شامبيون في كريتيكال. والبرامبل فيست هو للتنكات اللي انا جبته اول حاجه اللي هو ده. في ايتم تاني بقى للشامبيونات الابيليتي اللي هو ده. واي ايتم فيهم تقدر تشتري بس قطعه ب 800 من غير ما تجيب الايتم كامله. يعني انا اقدر اشتري دي بس ب 800 واكمل ايتم اخر ايتم فما تستخسرش 800 جولد. نفس النظام في الايتم دي ممكن تجيب بس اللي هي الكولينج دي. نفس النظام برضو في الايتم دي ممكن تجيب دي كولينج. والبرامبل فيست نفس النظام ممكن تجيب بس اللي هي القطعه دي البرامبل فيست، وبعد كده تكمل السون ميل في الاخر عادي جدا. هنا بقى انا قصادي حد زي فلاديمير، هقوم جاي مشتري دي بس كولينج، وابقى اكمل الايتم بتاعتها اخر حاجه لو انا محتاجها. بس فدلوقتي بص، طول ما انت بتضرب فيه شايف علامه الاكس دي كده، انا شغلت له انتي. اضرب فيا ناقص اتش بي. اه دلوقتي طول ما انا بضرب فيه، بس لازم اضرب فيه. طول ما انا بضرب فيه بص هي كده ب 1000 بعد ما كان بيهاي ب 1900. استنى بقى، أنا دلوقتي مش هضرب فيه اهو. كمل تاني يا زئ، كمل وناقص. استنى اما العلامه تشيل من عليك اضرب. 1600 هي دي النسبة من غير انتي هيل. فانت بتشيل له 40% بالايتم دي. ده بالنسبة لو قصادك حد بيعمل هيل بابيليتيز، لازم تجيب له انتي هيل يكون بيضربه. دلوقتي هشرح لكم بقى لو قصادكم حد اتاك دامج زي اتروكس، لو بيهيل بالابيليتيز بس لازم تجيب له حاجة بتدمج فيه، ما تجيبش البرامبل فيست. اما لو بيهيل بالاوتو اتاك، شامبيون بيهيل بالاوتو اتاك، تجيب له اي ايتم انتي هيل هيشتغل معاه. انا دلوقتي بلعب بموردكاي مثلا، قصادي حد زي اتروكس. اتروكس بيعمل معظم اللايف ستيل اللي هو بيعمله بالابيليتيز، بيستخدمش اوتو اتاك. يعني أنا دلوقتي مش جايب هيل مثلا، مش جايب انتي هيل، فدلوقتي يضرب فيا كده، يضرب فيا ابيلتيز. بصوا بيهيل بالنسبه عاليه ازاي، رجع في الاتش بي. دلوقتي انا جبت البرامبل فيست اللي احنا قلنا عليها اللي هي ما بتشتغلش قصاد حد ما بيعتمدش على الاوتو اتاك. اتروكس لو شافك جبت الايتم دي هو مش هيستخدم الاوتو اتاك، هو هيستخدم ابيلتيز بس. يعني دلوقتي تجرب كده اضرب ابيلتيز. بصوا بيهيل بالنسبه عاليه برضه. تمام. كمل. شايفين النسبه؟ طب الحل بقى هنا ان انت تجيب حاجه بتدمج فيه. انا دلوقتي بلعب مordekaiser، معظم الدمج اللي بعمله ماجيك دامج اللي هو ابيلتيز. هتجيب اللي هي دي الاورب من الايتم دي. هتروح دلوقتي الايتم بقى تشتغل في حاله ايه، ان انا بضربه سكيل. يعني دلوقتي ضربته كيو، شايفين علامه الاكس اللي فوقيه كده، انا شغلت له انشيل. طول ما انا عامل عليه ضربه، بص هو الهيل بتاعه بقى قليل جدا. كمل اضرب لايف ستيل بقى. بص الهيل بتاعه بقى قليل جدا. اللي هو خلاص انت كده يعتبر يعني نسبة الفايت بقت ليك افضل. طب انا دلوقتي بلعب بتشامبيون تانك ومش هينفع اجيب حاجة بتدمج، وقصادي حد زي اتروكس او فلاديمير. في الحالة دي انت تستخدم الاجنايت، او تستنى الليج جيم بقى وتبقوا متجمعين وفي حد غيرك يبقى نشيل. يعني انا دلوقتي لو عملت عليه اجنايت، شايفين علامة الاكس، كأنك جايب انتي هيل، مش محتاج اي ايتم. ففي الحالة دي انت ما تفايتش غير وانت معاك الاجنايت، وتستخدم الاجنايت في الوقت اللي هو هيعمل فيه هيل. انت كده انت عوضت الايتم اللي انت ما جبتهاش او مش هينفع تجيبها. ده لو انت بتلعب تشامبيون تانك مش تقدر تجيب حاجه بالدمج. بس لكن في العادي كاي دي سي هتجيب زي ما قلنا، ما تستخسرش الايتم، تجيب حته ب 800 لو انت بتلعب تشامبيون ابيليتي اللي هي دي. اما لو بتلعب اتاك دامج اي دي سي او فايتر بتجيب القطعه دي فيها الايتمين دول. اما لو بتلعب بتانك مثلا ضدك فيورا، ضدك حد زي اتروكس، ضدك اي حد بيعتمد على الاوتو اتاك مثلا في الاي دي سي، وقصادك سباقة مثلا بتهيل اللي معاه أو نامي أيا كان، تبدأ تجيب البرامبل بيست لو أنت تانك، وبعد كده برضو تكمل قلب.
فاهم حاجه 800 جولد تضيعهم هتفرق كتير معاك في الجيم. بس كده يعني مجرد 800 جولد خلاص انت كده عوضت الايتم كامله ومش محتاج تكملها. بس كده، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتعمل شير لصاحبك اللي مش عارف يعني ايه انتي هيل اصلا، وتعرفوا امتى يجيب انهي ايتم بالظبط، وتسيب لي كومنت تقول لي عايزني اشرح لك ايه الفيديو الجاي. وبستريم يوميا من الساعه 10 بالليل لحد الصبح على تيك توك وتويتش، الاسم على الشاشه فارس جيمنج 500. وشكرا.